الله يساعدك. حبيبي سيد. وين يا شو اسمه، شنو مخالفته؟ مخالفته على مود اللزقه. شنو مخالفته؟ هاي الخوذه سيدي. والشعار؟ والشعار العسكري. شعار، هذا الشعار. صحيح. امر معالي وزير الداخلية. صحيح. ممنوع. صحيح. سيارتك مدنية ولا عسكرية؟ مدنية. انتهى. بس عندي يما والخوذه سيدي. هاي هسه هاي مخلي الخوذه عسكري؟ نعم. يعني شنو مخلي الخوذه هنا؟ ليش ما والله تخليها بالصندوق؟ صحيح والله ليش ما الحج. تخليها على الكشن؟ صحيح. هاي تحجب الرؤية، ليش صحيح. مخلين المراية حتى تشوف الوراء؟ صحيح. انت مخلي شعار ومخلي خوذه. ان شاء الله. بعد شو تشوف؟ ان شاء الله راح يصير؟ نطلع. لا، ما ما يصير يصير. يعني. ما ليش يصير. انا حاسبك؟ صحيح، حقكم. انت عنصر امني، المفروض انت تحاسب نفسك. صحيح. تحاسب الناس. صحيح. انت مخالف؟ صحيح. يلا نزل. صح. نزل وشيل اللزقه مالتك. شيل اللزقة، شيل اي هسه الشعار. شيلها، نزل مو عندي الخوذة. فد شيء يعني. هسه بظفرك، ايه ينشال.